مرحبا، اليوم رح احكي عن ال hyperlink بال PowerPoint. Hyperlink بخلينا اعمل link، في يكون link على website، email address، على slide او على file، وال file فيه يكون كذا نوع، يا audio يا فيديو يا document. تأعمل link رح ناخد examples. اول شي عندي كلمة being simple، بدي اذا كبست عليها تنقلني على slide اسمه simplicity. اول شي بعملها selection، بروح على insert hyperlink. Okay، بدي تعمل لي link على slide، تفتح لي هيدي ال window. هيدي ال window اول شي بيكون مضوى هي ال existing file or web page، ما إلها علاقة ب slides. بنزل على التاني place in this document، بس اكبس عليها بينولي كل السلايدات ب PowerPoint. ساعتها انا اي slide بدي simplicity بعمل click عليه، ببين لي preview هون، بقول له okay. لاحظوا انه هون being simple تغيرت، صارت بالازرق ومسطر تحتها. اذا رحت على slide show وكبست على being simple رح تفتح لي simplicity. Example تاني، انا بدي مثلا هيدي الصورة، اذا عملت click عليها تفتح لي file عندي على الكمبيوتر، بكبس select، بروح على hyperlink، بدي file عندي على الكمبيوتر، بروح على existing file or web page. تنبش على ال file بروح على look in، انا موجود ال file على ال desktop، بكبس على الفلاش وبنقي desktop، okay، وبنبش على ال file اللي هو مثلا هيدا، بقول okay. تأتأكد من ال link بيجي لهون، بس قرب الماوس، لاحظوا كيف بيتغير شكله وبين ال address تبع ال file. بس عملت click عليه ال file رح يفتح. طيب انا اذا هون باول slide اذا عملوا click على اسمي يقدروا يبعتوا لي mail. بعمل selection، بروح على hyperlink، بنبش على كلمة mail تحت email address. Okay، هون بكتب ال email address مثلا teacher@mail.com وبقول له okay. اذا ساعتها رحت على slide show و وقربت لهون، عملت click، ببين mail to teacher، واذا عملت click حيفتح لي ال Outlook اللي بخليني ابعت ال mail. هون مش عاملين له configuration. اخر example، انا اذا بدي click على هيدا ال shape يفتح لي website، مثلا انا بدي يعملوا research عن جاليليو falling objects، بدي يفوتوا على جوجل، بعمل click على ال shape، بروح على hyperlink، لانه بده يفتح website، نبش وين في كلمة web page بلاقيها اول شي. تا اكتب ال address تبع ال web page، بتطلع تحت هون بكتب www.google.com، قله okay. ساعتها هون اذا رحت على slide show وبس قرب عليها حتبين ال google.com، بس عملت click بيفتح الجوجل، بس هون شوي ال connection بطيئة. هو كل شي بال hyperlink. انطرونا بالفيديو التالي. Thank you.